ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد نستعين بنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم إنا نسألك الهداية والرحمة والعافية والاستقامة والسكينة والبركة والسلامة اللهم اجعلنا وأهلنا وذريتنا وأولادنا من أهل الخير
اللهم اجعلنا واهلنا وكلنا وحولنا كما بناتنا من عن علم الاستغفار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد Soai. اللهم انا نسالك رضاك على الجنه ونعوذ بك من الجنه اللهم ارزقنا رزقا حلالا Iya. اللهم ارزقنا رزقا مباركا في الحرمين اللهم ارزقنا رزقا مباركا في الحرمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ثبتنا بالايمان والاسلام واختم لنا بحسن الخاتمه يا الله واختم لنا بحسن الخاتمه يا الله واختم لنا بحسن الخاتمه يا الله اللهم ادخلنا جنتك دار السلام مع زمرة والانبياء والمرسلين والعلماء والعلماء من عدل حرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ربنا تقبل منا إنك أنت العليم ربنا تقبل منا إنك أنت العليم تقبل منا ومنكم تقبل صلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ونرد رب العزة وسلم على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Asam enggak? Enak, bro. Enak, Mas.